كنا قاعدين بالبيت ودشوا علينا باب اليهال مبطلينه، دشوا علينا بالبيت 33 جندي عراقي معاهم ضابط. استغربنا، دشوا ودوروا بالمخازن طلعوا اعلام. انتم كان عندكم اسلحة طبعا، انتم من المقاومة. لا لا لا، لا. ما كنتم من المقاومة؟ اي من المقاومة انتم. اي. فدشوا ولقوا الاعلام. انا كنت قاعدة بالصاله، طالعني هذا الضابط، شو يقول لي؟ يقول لي روح فدوى لعيونك. ايش قال لك؟ اروح فدوى لعيونك. اي قليل الادب. قليل الادب، ما شنو بروح اذبحه؟ اللي ما تستحي على وجهك. قلت له حرام ماخذين عيالنا بتعدمونهم، شو مسوين؟ شو مسوين؟ شو مسوين هم لما تبتعدمونهم؟ من اللي يقول هالحكي؟ انا. هذا انت يا شكريه. اي. تقولين حق هالحكي حق منو؟ ضابط العراقي اللي دخل حق الضابط العراقي. اي. عن 13 واحد اللي بيعدمونهم. اي. اذا هم يعني ليش دشوا عليكم البيت؟ هم المفروض يعدمون الكويتيين وتالي يدشون عليكم. لا، هم داشين كتفتيش عندهم. اي. عندهم كل بيت يدشونه تفتيش. يعني في 13 واحد، 13 كويتي بينهم ربطه ورا ظهورهم. اي. ومقابلين طوفة المدرسة. إيه؟ وبينهم وبين الموت شعرة. شعرة. العراقيين خلوهم ويو يفتشون بيتكم. حلو. دشوا البيت يفتشون يدورون اعلام. ايش صار عقبها؟ عقبها صرت ضحية يعني، بس اني فتشيتهم. لا، ماني فاهم هالمعادلة. انا فاهم. الضابط انجبر فيني. الضابط انجبر فيني. الضابط اللي هو معاه الافراد انجبر فيني. شو انجبر فيه بالضبط؟ يعني شو اللي شد من عيوني، قال عيونك ابي شرح فدوى لعيونك. يمنت عيونك. عيوني. انهبل يوم شاف عيونك. انهبل. يعني جمالك وانوثتك اختصروا كل الدنيا بالنسبة له، ما قام يشوف احد قدامه غيرك انت. غيري انا. قال تعالي قعدي يمي، قعدت يمي. لا لا، اول ما شافك لحظة خلينا نفهم السالفة. اي صح، قال اروح فدوى لعيونك هو اول ما دخل. انت تبي تحاورونها انت ولا انا احاورها؟ لان الحدث وايد مهم. اي ادري، وحدث تاريخي. فنبي نفهم تفاصيله. شو ضيعوا الفكرة مني. احنا قلنا ان الضابط العراقي اللي دش وشاف عيونك ضيع، يوم شاف هالجمال وهالانوثه ضيع. فوايد عجبتي. يعني ايش سوى بعدها اول ما شاف عيونك؟ انشد، قال لي فدوى لعيونك. وش اللي عجبه فيك؟ عيوني. عيونك. اي. ايش قال لك؟ قال لي شوفي اروح فدوى لعيونك، عيونك هاي بها سحر. قلت له عجبتك؟ يقول اقول روحي راح تطلع. انا اريد صراحة ما الومه. هل هو من الله يعني فيني سحر يعني من الله؟ انا اعتقد كذي. اي يعني انا اعتقد لا جد مو امانه. اعتقد انه هذا الجمال مثل ما قلت قبل شوي. ما ادري سمعتيني ولا لا، قلت لك هذا الجمال جمال رباني من رب العالمين. انت استانستي وقتها؟ لا. اي. انا قاعدة برعب لا يذبحون عيال.